cette année, on a connu une petite hausse au niveau de, des prix, tout ce qui est préparation du slow. Du coup, bah, par rapport au sésame, on a une petite augmentation par rapport à l'année dernière. Mais cela dit, les quantités, elles sont là. Donc, on a pas mal de quantités. Quand je parle de la quantité, je parle de la quantité importée et aussi produite en local. Par rapport aux dates, on a une baisse de prix par rapport à l'année dernière, même s'il y a une sécheresse. Et cela, c'est dû principalement à l'importation des très grandes quantités de dattes, principalement de l'Algérie, de l'Arabie Saoudite, la Libye aussi, la Tunisie, ouais, aussi. بالنسبة للإقبال ديال الشعبان كيبدا بالجزلان، اللوز، النافاح، بشلاوان، مسكال، كوزة، كاين اللي كيبغي العطرية. بالنسبة للثمن راه ثمن مزيان، بالنسبة للكاوكاو البلدي راه 45، الآخر 40 درهم، بالنسبة للمقشر تاهو 40 درهم. كاين الجزلان، كاين البلدي، كاين الرومي. بالنسبة للجزلان هاد العام شوية طالع في الثمن، واصل 80 درهم. بالنسبة للرومي كاين 50، كاين 55، على حسب منقي ولا ما منقيش. وبالنسبة للأثمنة ديال التمار واللوز كركاع داكشي راه كيبقى عادي، راه داكشي مرة مرة كيتباع وصافي. بالنسبة لإقبال هذا العام، هذا إقبال مزيان. بالنسبة للوز هذا العام ديال برا اللي طالع، ديال البلاد بقى في ثمانه. الجنجلان كاين، البلدي العام اللي فات كان كيدير 45 50، كان برومية كان 60 درهم، هذا العام 80 درهم. الرومي تا هو كان ب 35 40، هذا العام 55. التمر بقى في ثمانه. عندنا ديال السعوديه، عندنا ديال مصر، ديال تونس، ديال الجزائر، ديال البلاد.